السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب بخير. بما انه اليوم عرفة وباشر عيد، فاحب اقول لكم كل عام وانتم بالف خير، ويا ربي يعدي عليكم العيد وانتم بكامل الصحة والسلامة. وبما انه احنا بيوم عرفة، فقررت انه انا اعطيكم هدية العيد. هدية العيد اليوم هي عبارة عن تطبيق ولعبة، لعبة تجمع من عندها اجزاء من البيتكوين، وتطبيق تلعب العاب وراح تربح من عنده فلوس كاش. وحتى ما اطول عليكم، اللي اريده من عندكم like واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، حتى شي ننزل انتم تكونون ويانا حبة بحبة و like ب like ودعم حتى تصعد قناتنا، ويا رب بالمستقبل لكم مسابقات حلوة. نبلش باول تطبيق وهو Make Money، بالتركي Para Kazanın. شوفكم واجهة البرنامج. هاي الواجهة مال البرنامج كلش سهلة وحلوة وبسيطة كلش. اللي عليكم شنو؟ كل يوم عندكم 10,000 تجمعون، هاي ال10,000 تجمعوها منا ينطيك فلوسه. وعندكم هنا شلون تسحب الفلوس وشلون تجمع هاي العمل حتى تحولها فلوس. اول شيء اجيكم على ال PayPal، انا جامع 62، طبعا دائما اسحب من عندها فلوس على ال PayPal. تضغطون على ال PayPal، يطلع لكم الايميل مالتكم، ويطلع لكم 3.5 مليون يساوي 5 دولار. اللي مكتوب فوق تضغط عليه، تقول له تمام، بمكافآت. هو هاي الهدايا اللي موجودة بيها، مثلا يقول لك العب هاي اللعبة، هو هذا التطبيق، تفتح هذا التطبيق يقول لك افتح هاي اللعبة او التطبيق، ايش يطلع لك انت؟ كل دقيقة من عندها يعطيك 22,000 عملة، 22,000 عملة. شوفوا شلون تجميعها كلش بسيط وحلو، وانت قاعد تلعب لعبة او تنزل تطبيق انت المكافآت محصلها. طبعا لغة البرنامج تتحكم بها انت على لغة تليفونك، بس بها انجليزي وتركي والى اخره، ما بها عربي حسب ما اظن. طبعا انا هذني الالعاب اللي العبهن واربح من عندهن، هاي ب4 دقائق والعب واتونس بوقت فراغي. اني افتح ذني، حتى لو اشغل التطبيق، اشغل اللعبه واقف على صفحه وهو يربح لي الفلوس. اذا تقول لي عبد الرحمن انا اريد اربح هواي فلوس بسرعه، حقول لك easy، افتح اكثر من لعبه وادخل بيها، نزل اكثر من لعبه، كل وحده مكافآتها كبيره ومهامها سهله. مثلا تضغط على هذا القلب اللي موجود بالشاشه، تمام، okay، هذا اعلان. 28 قطعة، 28 مليون قطعة من هذني الكوينات الموجودة بهذا البرنامج على اول لعبة. هاي المهمات اللي قدامك حتى تحصل 28 كليتها موجودة. العب اللعبة، كمل المهام اللي يعطيك اياهن والى اخره. وبعد ما تكمل هذني المهام الفلوس راح تجيك، يعني القطع هذني راح ينزلن بحسابك. كل 3.5 5 دولار، كل 3.5 مليون 5 دولار، وال5 دولار تجمعها بسهولة. يعني إذا أنت تحب تلعب ألعاب الجوال أمورك كلش طيبة. وهسه نجي على الهدية الثانية، لعبة تلعبها وتجمع من عندها قطع من البيتكوين. طبعا اللي ما عنده عمل وما عنده إمكانية يدخل بسوق العملات الرقمية، خليه ينزل هاي اللعبة ويستفاد من عندها. لعبة كلش سهلة وبسيطة، بس قبلها لازم يحمل هاي المنصة اللي اسمها Coinbase. مثل ما تشوفون على الشاشة، هاي الواجهة مال المنصة. لازم تسوي حسابك. انا راح احط لكم رابط المنصة بالوصف. مثل ما تشوفون، حاليا المحفظة اللي عندي جامع بس من اللعبة، انا ما صار لي هواية العب اللعبة، جامع من عندها 68 قرش. طبعا انا ما مستمر باللعبة، وجامع من عندها اجزاء من البيتكوين. لعبة حقيقية وارباحها كلش حلوة. طبعا راح اوجهكم على واجهة اللعبة وتشوفوها وياي. هاي هي واجهة اللعبة، اسمها Bitcoin Blast، كلش سهلة و easy ومرتبة. اللي عليك شنو؟ انه انت تجمع هاي العمل الموجودة اللي فوق. هسه شو نسوي حتى احنا اشوفكم شوية من عندها مهام؟ وعندك هاي الطاقة اللي فوق مكتوبة هنا، تضغط على play، نلعب لنا game واحد قدامكم وهم تشوفوها قد اللعبة سهلة. موسيقتها حلوة هذا الشيء. يعطيك مهام، مثلا بعد 26 وحدة من هاي الارضيات لازم تمسحهن. اللعبة كلش easy، هذا اللي تسويه فقط تلعب اللعبة على راحتك وانت متونس، انت قاعد تشرب الشاي مالتك، امورك طيبة. طبعا كل ما تعبر المستوى تزيد الصعوبة اكثر. ومثل ما تشوفون، هيش اللعبة كلش سهلة ومرتبة وبسيطة، ما يحتاج لها ذاك الجهد ولا يحتاج لها اي معاناة. حتقول لي عبد الرحمن، شلون هسه انا جمعت قطعة هنا نقدية من اللعبة، شلون راح احولهن الى عملة بيتكوين؟ كلش الموضوع سهل وبسيط. تضغط على complete، باوع، هاي طبعا انا لما حولت مالتي الحوالة، فحولت الفلوس للايميل مالتي، ينطوني شعارات. ومثل ما تشوفون، الموضوع كلش سهل وواضح. يقول لك باخر شيء، اخر حوالة انت حولتها لمحفظتك كانت بقيمة 103 كسور من البيتكوين. يقول لك انت كنت تستعمل، احنا حولنا الحوالة مالتك على ال Coinbase account، على الايميل اللي اني مثبت بالمحفظة. التاريخ حيطلع، موضوع حيطلع، يقول لك ايش وقت، بعد ايش قد، كل اسبوع تحول حوالة. انت تجمع اللعبة، ورا ما تجمع فليساتك تحول، ورا ما تجمع فليساتك تحول، كل ما تجمع فليساتك تحول، وما يحتاج من عندك اي شيء، تلعب وتحول، تلعب وتحول، بس اجمع من عندك كاشات. شباب، نكون وصلنا لهنا لنهاية المقطع. يا رب يعجبكم، يا رب مو كلش صعب، يعني الموضوع كلش easy وسهل. الناس اللي تريد تربح فلوس وهي قاعدة تلعب بالتليفون، هذا الموضوع كلش سهل. انت تلعب لعبة وتربح فلوس، تلعب لعبة وتربح فلوس. راح احط لكم رابط اللعبة بالوصف، ورابط المنصة كمان بالوصف، ورابط البرنامج الاول make money راح احط لكم اياه بالوصف هم. اللي اريده من عندكم تنزلون هالتطبيقات، تلعبون اي لعبة تريدوها، لعبوها وانتم قاعد تستفادون، ما قاعد تضيعون وقتكم هيك، تلعب وانت مستفاد. اتمنى المقطع عجبكم، لا تقصرون ويانا، like واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وسووا مشاركة لأصدقائك إذا تحب. وإذا عندكم أي فكرة اكتبوا لنا بالتعاليق، ويا رب يكون عيدكم سعيد. كان وياكم عبد الرحمن، في أمان الله.